اليوم ان شاء الله نشارك معكم واحد الكيك. يا سلام كتجي زوينه خاصه للناس اللي كيعجبهم الكوك او الكوكو. كيك باونتي. صافي ندوز دابا معكم نعطيكم المقادير. ما فيهاش شي حاجه كثيره. كنحتاج هنا كاس ديال الزيت، كاس الزيت هكا ما يكونش عامر بزاف حتى للفوق، المهم كنخلي واحد شويه الا ربع ميم با. وعندي هنا كاس ديال السكر سنيده، كاس وربع ديال السكر سنيده انا عاد غادي نزيدو. عندي هنا كاس ديال الحليب، الدقيق او الفورت على حسب الخليط. المهم هنا عندي جوج كيسان عنبه وغادي نشوف سواء غيكفيني كامل اولا زعما ماشي كامل. هنا عندي 3 الحبات البيض، غير غيبان لكم بحال 5 هما غير 3 لان كل بيضه لقيت فيها التوام. صافي. وعندي هنا واحد شويه الكوك غندير معلقه كبيره. وعندي جوج ساشي ديال الخميره الحلوه، ساشي سكر فاني، وجوج ساشي ديال الكاكاو. ما عندكمش لي ساشي غديروا جوج معالق كبار الا عندكم الاخر بلعبه. ومن طبيعه الحال واحد شويه د الملحه. نتمنى الصوت يكون واضح لان ضربي البرد. صافي عندنا الطريقه سهله. غادي نخدموا البيض والسكر بحال البرانسيپ ديال الجينواز وندوزو على بركه الله. بسم الله. غنبداو غندير البيض. المهم غادي نطربو انا في العجانه، ممكن نطربو غير بالطراب ديال الضو اولا. المهم خصو تخدم مزيان بحال كيفاش كنصايبو الجينواز لاباط جينواز. غادي ندير هنايا السكر، غادي نزيد واحد ربع كاس وربع ديال السكر. شويه الملحه، ساشي السكر ثاني، السكر. صافي البنات غنخدموا هاد المكونات مزيان ونتلاقاو من بعد. بيض مزيان شفتوه حتى كيولي هكذا ابيض، ما كيبقاش كاع صفر. صافي دابا غادي نزيد الزيت، غادي نزيد كاس الحليب. الكيسان غير دوك الكيسان اللي كتاخذوا بهم اتاي. غادي ندير واحد المعلقه ديال الكوك، صافي غنخدموه شويه وعاد نزيد الدقيق فورس. غادي نشد باش نغربلو الا ما غربلتوش قبل. صافي غادي ندير الكميه اللي المهم على حسب الخليط. بسم الله. غادي نزيد هاد لي دو ساشي ديال الخميره الحلوه، جوج خميشات. دابا غنزيد الكاكاو، غندير جوج ديال لي ساشي اولا دير جوج معالق كبار، المهم على حسب اللي توفر عندكم. الكاكاو يعني داك المر المسوس، ماشي حلو، ماشي بحال النسكويك وهذا. صافي صافي البنات نخدم هادشي ونتلاقاو من بعد. القوام ديال الخليط، هادوك جوج كيسان جاوني نيشان، هما هادوك
كيبقى غير على حسب النوعيه وصافي. دابا البنات غادي نديرها في المول وندخلها الفران. من الاحسن نديروها في هذا السيركل اللي كيتفتح اولا في شي مول ديال الزاج اللي زعما تبريزونطا فيه. صافي دابا غادي المول ديالي ها هو جبتو وديجا شعلت سمحوا لي الفران على 170 درجه. راه ديجا دهنتو بالزيت. نورمالمون البابي ما كنديروش، مي هذا طحت فيه زعما معيا ماشي شي ماركه مزيانه، كان كناقصه كيلصق شي شويه على كندهنو. هو المهم ديباي احتساب. صافي دهنتها بالزيت. دابا غندير الخليط وندخلو للفران. فيها ساشي ديال كريم شونتيي بودر. هذا اللي كنشريو واجد. وعندي هنا كاس كبير عامر ديال الحليب، يعني ما يعادل واحد 200 ملل. المهم راه معروفه هذه ملي كتشريها راه كتكون مكتوبه عليها زعما الكميه ديال الحليب اللي غيكفي، يكون بارد مزيان. عاد خرجتو للثلاجه. صافي غادي نقربوه مزيان ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. هذا السكر فاني غير نصف الساشي ماشي كامل. ديجا كان عندي فيها غير نص، انا استعملته بحاجه اخرى. كيبقى لكم اختيار، ما بغيتوش ديروه ما ديروش، لان هي ديجا كريم شونتيي بودر راه كتكون فيها السكر فيها كلشي، يعني ما نزيدو حتى شي حاجه اخرى. واحد كاس ونص ديال الكوك او الكوكو، نزيد نص كاس عنبه، قياس كاس عنبه. ها هو النص. صافي وغادي نخلط المكونات مزيان وندوزو ليطاب الثانيه. الكيك ديالي ها هي وجدات، سمحوا لي، ها هي تبارك الله جات منفوخه، هي هذيك. صافي نخلط الكوك مع الكريمه ونطلقها من بعد ان شاء الله. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نقسمها في النص، نوريها لكم كيفاش جات هانتوما. وانا غادي نقسمها وغندير الكريمه ديروا الكريمه الفوق. المهم كيبقى لكم الاختيار، انا جو بريفير ندير الكريمه في الوسط. دابا غادي نقسمها على جوج. وهاد الطبقه اللي نورمالمون كتكون فوق راه معروفه هي اللي كنرجعوها لتحت، غادي نرجعها للسيركل باش نخدم فيها. صافي وعاد ندير الكريمه الوسط. دابا نقسمها ونخليها تبرد شويه حيت راه الصراحه باقا سخونه باش نقدروا نتحكموا فيها. من الاحسن ندخلوها للثلاجه تبرد شويه. نسقيها شويه، غادي نسقيها بالحليب والكاكاو، الكاكاو الحلو بحال نسكويك اولا كولاكا، المهم على حسب النوعيه اللي عندكم. غادي نسقيها شي شويه. بغيتو تسقيوها بالسيرو ديروا السيرو، انا معروفه الطريقه. كاس سنيده كاس سكر مع شويه ساشي مع سكر فاني، واحد الساشي كيلذذها وتسقيو به. صافي هاد الكيك وغادي نسقي الطرف الثاني. هانتوما كيف كتشوفوا كما قسمتها. صافي ونخليها حتى تبرد مزيان، عاد نزيد لها لا كريم اللي وجدت معكم. ها هي وجدت، شوفوا زعما لا تيكستور ديالها ملي وجدتها. صافي غادي نبدا نحطها بسم الله. مهم كتجي بحال اللوغو ديال بانتي، كتجي صراحه زوينه بزاف، جربوها. غادي نقاد لها لا فورم ونكملها حتى عاد ندير عليها الطبقه الثانيه ديال لاجينواز وندخلها الفران الثلاجه تبرد مزيان وزينوها كيف ما بغيتو.
هنا البنات ملي درت الطبقه الثانيه كنحاول هكا نقاد لا فورم باش تجينا تبقى متساويه. صافي غنزيد نسقي هذه شي شويه من الفوق. صافي البنات غادي ندخلها تبرد مزيان. بدينا البنات هنا درت واحد شويه د الحليب وغادي ندير معاه شوكولا نوار، يعني صافي ديكوراسيون زعما سامبل ما فيها شي حاجه. بقى لكم اختيار نتوما. هي من احسن الشوكولا هو اللي كيجي مع داك اللوغو ديال الكوكو وديال الكاكاو في الكيك. صافي غندير واحد الكميه هكا ونبداو ندوبو ونطلقاو باش نشوفوا الشكل النهائي. وهنا البنات من بعد ما زينت الكيك بديك لاصه الشوكولا اللي وجدت معكم زوقتها غير هكا بالكوك في الجنيبات، ودرت واحد الخطيطات ديال الكراميل. المهم مزيان على حسب اللي عندكم في الدار زينوا به، ماشي بالشرط شي حاجه معينه. صراحه البنات كتجي لذيذه بزاف. انا بردات شويه في الثلاجه وخرجتها باش نصور لكم باش نحبس لا فيديو، مي من الاحسن تبات في الثلاجه باش ما كتبرد، باش ما كتجي لذيذه. سورتو الناس اللي كيعجبهم الكوك، هذا الكيك على ضمانتي غادي تعجبكم لان فريمون كتجي يا سلام. هادشي اللي كاين البنات. تلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. خليتكم على خير، شكرا بزاف على المشاهده. السلام عليكم.